السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وصحة جيدة. دونك aujourd'hui on va traiter واحد l'exercice ديال لي سويت نيميريك من واحد الريجيونال. دونك هاد l'exercice عندي عليه 4 بوين فيه 3 كيسيون. دونك غنقراو انصومبل. عندي هنايا لو ترانسفير ديالو من العرب للفرونسي. دونك غنقراو فرونسي في الاول ونشوفوا لو ترانسفير ديالو في العربية. دونك عندي هنا سوا un avec n appartient à n est une suite définie par un est égal à moins 3 facteur de 2 plus n plus 4 pour tout n de n. دونك شنو معناتها بالعربية؟ دونك اللي تكون un متتالية معرفة كالتالي، اللي هي هذه هذا هو الاكسبرسيون ديال هو التعبير ديالها اللي هو هذا. دونك pour tout n de n من لكل n من المجموعة العدد الصحيحة الطبيعية n. دونك السؤال الأول قال كالكولي U0 و U20. دونك راه باين احسب U0 و U20، ها هو اللي عاطيني تما في العربية. دونك هنا دوزيام كيسيون قال لك مونطري كو UN est une suite arithmétique de raisons R est égal à moins 3. دونك بين بأن المتتالي UN est une suite arithmétique، هي متتالية حسابية أساسها R كيساوي ناقص 3. دونك لا troisième question c'est de calculer la somme S اللي هي من U0 حتى ل U20. دونك احسب المجموع S اللي هو من U0 حتى ل U20. دونك بالنسبة لا بروميير كيسيون شنو عاطيني؟ هو عاطينا بأن المتتالية ما قالش لي واش حسابية ولا هندسية. حتى السؤال الثاني غيسولني غيقول لي بين أنها حسابية، ولكن في السؤال الأول عندي متتالية معرفة بالصيغة الصريحة ديالها اللي هي هذه UN. دونك ساهل نحسب U0 ساهل نحسب U20. دونك أنا إلا بغيت نحسب U0 خاصني نعطي الآن القيمة ديال 0 بالنسبة لي هنايا. دونك إلا بغيت نحسب U20 خاصني نعطي الآن القيمة 0، ولا بغيت نحسب U20 خاصني نعطي القيمة ديال الآن تكون هي 20. دونك هنا لا بروميير كيسيون دونك لي نحسب calculons U0 et U20. دونك الأولانية باش غنبداو U0. دونك بوغ U0 بالنسبة ل U0 قلنا بأن on a déjà l'expression ديال لا سويت ديالي اللي هي UN اللي هي égal à moins 3 facteur de 2 plus n plus 4. دونك هذه هي l'expression اللي عندي. دونك انا شنو قلنا قبيله؟ قلنا بان هذه معرفه بالصيغه الصريحه. دونك الا بغيت U0 شحال خاصو ياخد n هنايا؟ شحال خاصو نعطي n؟ نعطيه القيمه 0. وإلا بغيت نحسب U20 شحال خاصني نعطي n؟ خاصني نعطيه القيمه 20. دونك بوغ U0 راه ساهل، U0 est égal فيما نلقى n غنعوضها باش بصفر موان 3 فاكتور دو 2 بلس n قلنا نعطيوها 0، ها هي 0 بلس 4. دونك est égal à موان 3 جوج زائد 0 هي جوج غتبقى لينا جوج بلس 4. دونك ناقص 3 في جوج سي موان 6، هي موان 6 ناقص 6 بلس 4 اللي هي في الاخر شحال غادي تعطينا؟ غتعطينا سي موان 2 ناقص 6 زائد 4 هي ناقص جوج. ها هي بالنسبة ل U0. إلا جينا بالنسبة ل U20 حتى هو نفس الشيء، غنعوض باش n. هنايا بالنسبة لينا عطينا ال n القيمة 0، وهنايا خاصنا نعطيو ال n القيمة 20. دونك U20 est égal à moins 3 فاكتور ديال جوج زائد n. قلنا n باش غنعوضوها ب20، دونك زائد 20 بلس 4. دونك est égal à دونك moins 3 جوج زائد 20 هي 22. دونك نضربها في 22 زائد 4. دونك ناقص 3 في 22 راه هي ناقص 66. دونك بلس 4. دونك ناقص 66 زائد 4 دونك غتعطينا فينالمون ناقص 62. دونك هذه هي U20. دونك حسبت U0 ها هي عندي، وحسبت U ديال 20. دونك بالنسبة لا دوزيام كيسيون قالك بين بأن المتتالية حسابية أساسها هو R كيساوي ناقص 3. دونك أنا بوغ مونطخي كون سويت
اي اريثميتيك. دونك شنو كندير؟ خاصني نحسب لا ديفيرونس اونتر يو ان بلس 1 موان يو ان، خاصها تخرج لي هو واحد العدد حقيقي. فاهمين؟ هاد ار هذا خاصو يكون كينتمي ليا المجموعه ار. ملي كنشد يو ان زائد واحد كنقسم منها يو ان كيخرج لي واحد العدد حقيقي، كنقول بان المتتاليه حسابيه الاساس ديالها هو هاد العدد الحقيقي اللي كيخرج ليا من الفرق. دونك هنايا غنحسبو لا ديفيرونس اونتر يو ان بلس 1 و يو ان. دونك يو ان بلس 1 موان يو ان. دونك انا باش غنحسبها، دونك انا عندي ديجا اون يو ان هي ناقص 3 فاكتور دو 2 بلس ان بلس 4. الوغ يو ان بلس 1 شنو قلنا بان هنايا هاد يو ان هادي اللي هنا راها عندي، هي اللي في المعطيات، ولكن هاد يو ان بلس 1 ما عنديش. ولكن قلت لكم قبل ملي كنبغيو نحسبوها شنو كنديرو؟ كنشدو ان كنزيدو عليها واحد. دونك يو ان زائد واحد تساوي فيما نلقى ان زيد حداها واحد، دونك جوج زائد هاد ان هادي اللي عندي هنايا غنعوضها كامله بان زائد واحد بلس 4 تساوي. هنايا شنو غندير؟ غنحاول ما امكن ان بلا ما نحاولها بالمسطر حتى نحسب الفرق ونحسبهم بجوجهم. دونك نخليها ما نشرحهاش حتى نشرحها في ليكسبرسيون فينا. دونك يو ان بلس 1 ناقص يو ان تساوي، غنجي هنا غنحط يو ان، ها هي الاولانيه يو ان بلس 1 اللي هي هادي ناقص 3 جوج زائد ان زائد واحد زائد 4 ناقص، نجي نحط يو ان ناقص 3 جوج زائد ان زائد 4. دونك هنايا هادي شناهي هادي؟ دونك هادي راه هي يو ان بلس 1 ناقص وهادي هي يو ان. دونك هاد يو ان اللي عندي هنايا يو ان بلس 1 هي هادي كامله، وناقص هنا بالعين درت الاقواس، ديما كنقول لكم ديروا الاقواس، ناقص يو ان. ابخي غنجي غنحسب ديريكتومون هادشي اللي عندي. دونك انا غنحاول نشر الاولانيه ناقص 3. دونك هنا الا جينا نحسبو، دونك هاد جوج زائد واحد شحال تعطيني؟ دونك هي 3. واخا نزيدو نبسطو هنايا ليكسبرسيون. عندي هنايا بلا ما نزيدو الحساب. دونك هاد زائد واحد جوج زائد واحد راه هي 3 زائد ان. علاش؟ شوف هنايا غير هنايا واحد وزيد عليها جوج غتعطيني هي 3. دونك غنشر ناقص 3 في 3 هي شحال؟ دونك سي موان 9. دونك ناقص 3 غنديروها بشي لون اخر باش تبان. دونك موان 3 في 3 ناقص 3 في 3 هي ناقص، دونك سي موان 9. وناقص 3 في ان هي ناقص 3 ان، وهذيك الاخرانيه غتبقى لي زائد 4 اللي هي هذه اللي عندي هنايا. دونك ناقص ونسد القوس ونخدم بعدا على هادشي اللي داخل في القوس، عاد نحيد القوس. دونك نخدمو هادشي اللي داخل الانتيريور. دونك موان 3 فوا 2 دونك سي موان 6، وناقص 3 في ان دونك سي ناقص 3 ان، وهاد القوس هذا اللي غيتحيد اللي هي زائد 4 في الاخر. ما نضربش 3 في 4 علاش؟ حيت هاد 3 مضروبه غير في هاد العدد اللي داخل الاقواس. دونك ابخي شنو غادي ندير؟ غادي نشوف هنايا. دونك غادي تجيني هنايا سي 4. دونك هنايا تبقى عندي موان 9. دونك موان 9 بلس 4 هي شحال؟ دونك سي موان 5 موان 3 ان. صافي. دونك هنايا علاش؟ حيت انا شديت ناقص 9 زدت عليها 4 شحال عطني؟ هي ناقص 5. ناقص غندخل دابا هاد الناقص اللي عندي هنايا غتدخل لهاد الشيء اللي داخل في القوس. ناقص في ناقص 6 ناقص في ناقص هي زائد، دونك زائد 6. ناقص في ناقص 3 دونك ناقص في ناقص 3 ناقص في ناقص زائد 3 ان. والناقص في زائد 4 شحال غتعطيني؟ هي ناقص 4. ونحسب. دونك هنا راه غتبان ليا واحد القضيه، غادي تمشي ليا هاد 3 ان مع هاد 3 ان، وغنحسب الاخرين اللي بقاو ليا. دونك عندي 6 نقص منها 4 شحال غتبقى؟ غتبقى ليا جوج، وناقص 5 زائد جوج دونك غتبقى ليا هي في الاخر ناقص
3. دونك استطعت أن نبرهن على UN بلس 1 ناقص UN هي ناقص 3. جو نقول ألوغ UN. دونك أنا استطعت أنني في الآخر نبرهن على أن UN زائد 1 ناقص UN كتساوي واحد العدد حقيقي اللي هو ناقص 3. دونك داكشي اللي كنت قلت لكم هنايا غادي نحاولوا نطبقوه. دونك UN est une suite arithmétique حسابية de raisons اللي هو R est égal à هذا العدد الحقيقي اللي خرج لي هنايا اللي هو ناقص 3. دونك غنمشيو لا ديرنيير كيسيون. نحسب المجموع من U0 U 20. ولكن هنا ملي غنجي نحسب المجموع ما غنحسبش كل حد بوحدو ونزيدهم من بعد، لا، خاصني نطبق العلاقه اللي عطيتكم في الجدول. ولكن هاد المتتاليه عندي كيفاش دايره؟ حسابيه. دونك غنمشي للجدول ديال المجموع ديال المتتاليه حسابيه. دونك كالكولون S. Donc on a S c'est égal à U0 plus U1 plus جوج plus U3 plus U6 حتى لشحال؟ حتى بلس U ديال 20 U20. دونك انا العلاقه اللي عندي شنو كتقول لي؟ نكتبوها هنا ابار. دونك كتقول لي بان الا كانت عندي متتاليه حسابيه اذا المجموع من UP plus UP plus 1 plus حتى بلس واحد UN هي S تساوي N moins P plus 1 sur 2 facteur de UP ولا UN بحال UP اش عندي بلس UN. دونك الا جينا نلاحظوا هنايا، الا جينا نديروا واحد المطابقه سريعه، فين هو UN؟ هو هذا اللي هنا. فين هو UP؟ هاد UP هاد UP هو هذا اللي هنا. دونك هاد P هذا هو لانديس اللي هنا في الاول ديال بروميير تيرم، وهاد N هو لانديس اللي عند الاخراني. دونك اس ديالي هنا شحال تكون كتساوي؟ بالنسبه ليا هنايا UN فين هو UN هو هذا في العلاقه، و UP هو هذا. دونك ملي غادي نجي نكتب N شحال بالنسبه ليا N؟ هاد N هادي هي 20. دونك سي 20 موان هاد P هذا هو 0 بلس 1 سور 2. كنطبق دابا هاد العلاقه. فاكتور UP شحال هو هذا كامل هو U0 بلس UN هو U20. دونك غادي نحسب عادي. دونك 20 سي 21 سي 21 سور 2 فاكتور يعني مضروبه U0 شحال كنا لقينا U0؟ كنا لقيناها هي جو بونس موان 2، لقيناها هي موان 2 زائد و U20 شحال لقيناها؟ هي ناقص وقيلا لقيناها هي ناقص 62. وهي ناقص 62. دونك تيغال 21 سور 2 مضروبه ناقص جوج زائد ناقص 62 راه هي ناقص 62، حيت الزائد نضربو في الناقص هي ناقص. دونك في الاخر غتعطيني سي 21 سور 2 مضروبه ناقص جوج ناقص 62 هي ناقص 64. وفينالمون غنلقاها كتساوي ناقص 6000 ناقص 672. دونك اس هذا هو المجموع ديالي.